السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين خواتاتي خوتي؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الغزالات ديولي، مرحبا باللي كان معايا ومرحبا باللي دخل معايا جديد. كنرحب بكم وكنشكركم على دوك الكومونتيرات الزوينين. الخواتات ديولي والخوت اللي كتخليو ليا كنشكركم جزيل الشكر ومرحبا بكم والف مرحبا. الخواتات ديولي اليوم بغيت نشارك معكم هاد الحوته اللي عندي في الدار. قلت هي الاولى غنبين الخواتات ديولي، هي الاولى غنشاركها معكم، وبقاو معايا الخواتات ديولي حتى لاخر الفيديو. ومرحبا بكم والف مرحبا. اليوم الخواتات ديولي جبت معكم واحد الشرائح ديال الديك الرومي، وجبت معكم الكفته اللي غنديرهم في المقله. وبقاو معايا كيجيو بحال الشكل ديال المشويه. اللي ما عندوش الوقت بحالي الوقت ولا ما كيبغيش يشعل الفخر يبقى حيت الفخر شويه كيرون تاوايا، يعني يجي يديرهم غير في هاد المقله راه كيجيو بحال اللي مشويين الخواتات ديولي. وبقاو معايا حتى لاخر فيديو. اليوم عندي كما قلت لكم، هنايا عندي الثومه بودره، عندي معلقه تقريبا صغيره ونص ديال الثومه بودره. عندي معلقه ديال البزار عامره صغيره عامره. عندي معلقه صغيره ديال القزبر يابس. عندي العطريه المخلطه اللي ديما كنشاركها معاكم، كنقول لكم كنشريها من الكامبو. عندي تاهي جوج معالق صغار، عندي جوج معالق صغار ديال التحميره الحلوه. عندي نص معلقه ديال سكينجبير. هذيك نص معلقه ديال سكينجبير الخواتات ديولي غنديرها غير في هاد الشرائح ديال الديك الرومي. كتعرفوا الصدر ديال الدجاج، والدجاج راه كيبغي سكينجبير، وتا هاد الديك الرومي راه كيبغي سكينجبير. السكينجبير ما غنديروش في الكفته، غنديرو غير في هاد الشرائح ديال الديك الرومي او البيبي. عندي هنايا كما قلت لكم كيلو الكفته الخواتات ديولي. وهنايا الخواتات عندي حتى الزيت الزيتون والملحه ما حطيتهاش هنايا. الملحه ديما كنقول لكم على حسب الذوق، كل واحد كيبغي شي كيبغي الملحه زايده شي ناقصه. شفتوا معايا الغزالات ديولي. الزيت الزيتون اللي غندير باش نخلطوا هاد البهارات او العطريه كما شفتوا معايا. انا القزبر درتو في الكفته، ما درتوش في الشرائح ديال الديك الرومي. وسكينجبير ما درتوش في الكفته، كيجي فيه واحد المذاق في الشكل في الكفته. ما درتوش تا هو في الكفته، درتو غير كما كتعرفوا راه الدجاج ولا هاد الديك الرومي ولا راه كيبغيو سكينجبير كيجي كيعطيهم واحد المذاق زوين ولذيذ. ما درتوش في الكفته حيت الكفته كيعطي فيها واحد المذاق ما كيعجبناش حنايا، كل واحد والذوق ديالو. حنا ما كيعجبناش في الكفته سكينجبير. صافي الغزالات ديولي درت هنايا الكفته، درت فيها القزبر يابس وهاد الشرائح ديال ديك الرومي ما درتش فيهم القزبر يابس حيت هما ما كيجيش فيهم واحد المذاق زوين بداك القزبر، ما درتوش فيهم. درتو غير في الكفته، كيعطيها كينسم. القزبر ديما ديروه في الكفته في المشوي ديال اللحم، راه كيعطيه واحد المذاق زوين الغزالات ديولي. صافي هنايا رقدت الكفته بوحدها، ورقدت دوك الشرائح ديال الديك الرومي بوحدهم. صافي هنايا كنشوي فيه هادشي في هاد المقله. راه كيجي الخواتات ديولي بحال اللي مشوي على الفاخر. درت شويه الزيت الزيتون اللي درت في المقله واللي درت صافي. وهذاك البيبي او الديك الرومي ما تخليوش الخواتات ديولي يطيب بزاف، حيت لا طاب بزاف كيقصاح. غير شويه وتقلبوا، تحيدوه من المقله، تقلبوه على الجهه الاخرى وتحيدوه من المقله. صافي هنا بدينا في الكفته. ما كتشوف معايا صايبت هاد الكفته بهاد الكاس باش تجيني مقاده وزوينه بلا ما تبقاو غير تلقى. هاد الطريقه راه ساهله في الكفته بلا ما تبقاو ديروها كويرات في يديكم صافي غير تسرحوها وتطراسيوها بالكاس ولا باي قطاع عندكم ديروه. صافي الخواتات ديولي سلقت واحد شويه الروز اللي غنرافق مع هاد المشوي ديال
الديك الرومي، واللي غنرافق مع الكفته، وقليت شويه بطاطا صافي، ودرت شليضه بالخيار ومطيشه. صافي الخواتات ديالي واحد العصير صايبته زوين الخواتات ديالي، كيجي تا هو رائع بالكيوي والليمون. تندير الخواتات ديالي ونشاركو معاكم. بالنسبه لحنا دابا في الخريف راه كيبغي بنادم يشرب فيتامين سي بزاف، كما كتعرفوا الكيوي راه فيه فيتامين سي، والليمون فيه فيتامين سي، وكيجي الخواتات ديالي زوين. هاد الكيوي وهاد الليمون تعصروه ديروه عصير كيجي اكثر الخواتات ديالي من رائع. وهنايا الخواتات ديالي في غنختم معكم فيديو، ومازال الخواتات ديالي بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. نخرجوا واحد الخريجه للبحر. صافي تغدينا بصراحه معطلين، وخرجنا بالينا الجو زوين. خرجنا درنا انا وليداتي وراجلي واحد الدويره في البحر، كما كتعرفوا البحر كيفوج. خرجنا الخواتات ديالي درنا فيه واحد الدويره رائعه. وما تنسونيش الخواتات ديالي من لايك، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد عندي. ومع السلامه، ونتمنى لكم الخير ويلقاكم غير الخير الخواتات ديالي، واستمتعوا معايا بهاد المناظر ديال البحر. ومع السلامه، ونتمنى لكم الخير. مع السلامه.